السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غادي نقدم لكم واحد الوصفة اللي تبيض الوجه في ربع ساعة فقط. وصفه اللي الصراحة سهلة ومكونات ديالها كنظن انها متوفرة في كاع المنازل. كتعتمد فقط على اللفت وعلى الياغورت الطبيعي اولا الزبادي على حسب اللي متوفر عندكم. بالنسبة للفت كنستعملوا هذا اللفت هذا اللي يكون هكا طويل، ماشي هذاك الصفار اولا الاخر، هذا النوع من اللفت. كنحتاجو بالنسبة للمكونات كنحتاجو لفته واحدة وملعقه من الزبادي. نمروا باش نوريكم الطريقة ديال التحضير. بالنسبة لطريقه التحضير، انا قطعت اللفت الى مربعات صغيرة وسلقتها في الماء وخليتها حتى شربت داك الماء ديالها باش نستافدوا من جميع الفوائد ديال اللفت. وغادي نحتاجو ايضا ملعقة ديال الياغورت الطبيعي. بالنسبة للطريقة هي غادي نمعكو هاد اللفت هادي، غادي نمعكوها بالفرشيط وغادي نضيفو عليها الملعقه ديال الياغورت ونطبقوا المزيج على الوجه ونخليوه ربع ساعة ومن بعد نغسلوه بالماء الدافئ. الوصفة ها هي واجدة دابا. من بعد ما معكت اللفت ضفت عليها ملعقة ديال الياغورت الطبيعي ومزجتهم مع بعضياتهم. دابا يكفي تطبيق الوصفة على الوجه ونخليوها ربع ساعة تقريبا ومن بعد نغسلو بالماء الدافئ ثم الماء البارد. صراحة وصفه رائعة. انا جميع الوصفات اللي كنحطهم في القناة ديالي هما وصفات مجربه من طرفي، يعني كنجربهم وحتى الا عجبوني عاد كنحطهم. نتمنى انكم تدعموني بالاشتراك في القناة وعمل لايك للفيديو، وشكرا والى اللقاء الى وصفه اخرى ان شاء الله.